شباب، هذا الفيديو يخص النزول المنحدر او النزول القوي، so ما راح نستخدم ال brake، راح نستخدم ال gear اللي هو الأغلبية تستخدم 6 higher وهي ال RPM 13 لازم تنقفل. مثل ما تشوف هنا مقفولة السرعة. شلون مقفولة السرعة؟ ويا ال RPM والسرعة تقفلها بنمرة 6، لانه اذا انت تريد تقفلها تخفف شوية شوية، ترجع نمرة الى 6 higher وبعدين تبقى تدوس شوية، مثل ما تشوف هسه رجلي هيج هيج شوية شوية، بعدين تشوف السرعة مالتك نزلت على 30 او 35 وال RPM مالتك 13، كلش زين، هي السرعة تبقى مقفولة. so دائما تأكد انه تسوي هاي الخطوات على مود لا تبقى تستخدم ال brake. مثل ما تشوف هسه رجلي اني اصلا صار تقريبا 7 دقائق لا brake ولا كلتش ولا اي شيء. okay، عندك هذا الخط ال solid اللي على اليسار، طبعا هذا ممنوع تعبره، وهذا اللي بصفي عبره اللي كان وراي، هاي هم عليه ticket لانه already انت جوا بال line، اذا شرطي شافك اكو احتمال يعطيك ticket حسب مزاج الشرطي. okay شباب، see you.